thoughts about you, they get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase. هلو مزامي، جيسبر راكم كاملين بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. المهم ما عرفتش علاش بعد انني كنصور لكم دابا فرحانه، ما عرفتش علاش ديما كنصور ولكن دابا مهم. دونك وصلوني دي كوموند كيف ما وريتكم. وصلوني دابا 3 ديال لي كوموند فيهم كلكو زارتيكل اللي كنت خديت في البلاك فرايداي، يعني فيهم السولد، هما اللي غادي نبارطاجي معكم. بعد كاع البنات اللي كنعرفهم عندهم شين في يوتيوب كياخذوا من شيئين انهم حطوا فيديوهات شحال هذا فيهم الحوايج ديال البلاك فرايداي اللي كانوا خداو، الا انا لحد الان انا باقي ما حطيتش. علاش؟ لحتاش وفاء حوايجها باقيين واحلين في فرنسا. المهم غادي نعاود لكم علاش انهم واحلين ليا فرنسا، غادي تضحكوا عليا ديال بصح. المهم كاملين عارفين في نوفمبر كيكون بلاك فرايداي، كيكون السولد بزاف لي زارتيكل وكلشي ناقصين ليه في الثمن. المهم في شيئين ديال المغرب ناقصين في الثمن، ولكن ماشي شي ثمن ناقصين، غير واحد شويه في دي زارتيكل اللي باش نقول لك ماشي شي حاجه، فهمتوا؟ دونك شنو درت انا واحد النهار في هذيك لا بيريود، دخلت قلت اجي ندخل لشيئين فرونس نشوف شنو كاين، شنو الفرق اللي كاين. حيت العام اللي فات كنت كناخذ من شيئين فرونس وداكشي كان سولد ديما داكشي ناقص على ديال المغرب، كيعطيك الكوبون ديال 25%، لي بوين كيكونوا دغيا كيتجمعوا كيعطيوك ثاني كوبون ديال 30%، يعني كما كنقولوا القضيه تماك زاهيه هي هذيك. دونك دخلت كنشوف كنتصدم، لي زارتيكل واعرين مخلينهم بالنص بقل ماشي ديك قل من النص ديال الثمن اللي كاين في المغرب. واخا ديال المغرب فيه السولد، ولكن في ديال فرنسا انه كتلقى في النص ديال الثمن اللي حاطين في المغرب. ايوا ديك الساعه مني شفت داكشي قلت ما يمكنش انني نسقل هادشي اللي كنشوف فيه. راه عرفتو كنشوف الفرق، بحال مثلا غادي نحط لكم شي فوتو ولا شي حاجه راها سولد، هذه غير سولد في شيئين ديال المغرب كتلقاها مثلا 300 درهم، غادي تدخل شيئين فرنسا بشحال غتلقاها ب 100 درهم 90 درهم، فهمتوا؟ يعني شي حاجه وملي كيبقى فيها غير طاي وحده ولا جوج كيهبطوا ليها الثمن حتى 76 درهم حتى 70 درهم. انا خديت دي زارتيكل ب 60 درهم 50 درهم، هما اللي كانوا دايرين اصلا 200 درهم غير في شيئين فرنسا. عاد شوف ديال المغرب ما عرفتش شحال كانوا دايرين ليها. دونك قلت ما يمكنش انني نسقل هادشي اللي كنشوف فيه دابا، خاصني ناخذ داكشي باي طريقه. واخا ديال فرنسا انهم ما كيدخلوش المغرب، خاصني نشوف كيفاش ندير حتى ناخذ. الوغ شنو درت؟ قلت عندي كلكو زامي تما في فرنسا، اشنو غادي ندير؟ غادي ندوز لا كوموند من شي فرونس وغادي ندير لادريس ديالهم تما ديال فرنسا، غادي توصلهم في لادريس ديالهم. وديك الساعات من غادي توصلهم كاينين كلكو بيرسون اللي كنعرف انا اللي كيجيو شاك سيمين وهكا من فرنسا للمغرب، غادي يجيبوا لي معاهم لا كوموند ديالي صافي ساهله. دونك هادشي اللي درت، دوزت لا كوموند وصلاتهم، نقول لكم وصلاتهم على 4 ايام اولا 5 ايام قيله. المهم وقيله واش 4 ايام ولا 5 ايام صافي وصلتهم لا كوموند. ماشي بحالنا حنا شهر وباقي ما وصلتناش، كاين اللي مسكين باقي ليه من شهر 11 باقي مبلوكيه ليه دابا لا كوموند ديالو. دونك وصلات، هضروا معايا صافي وصلت لا كوموند، قلت صافي فرحت، يعني دغيا داكشي دغيا وصل. صافي هضروا معايا اليوم قالوا لي لا كوموند ديالك وصلت، يلا غادي نشوف شكون اللي غادي يجيبها ليا. حتى خرج هذاك الغد اللي خرج داك القرار ديال السفر غادي نحبسوا لي فول. هادشي اللي وقع. دونك حوايجي كاملين باقيين تما في فرنسا، كيبان لي غادي نلبسهم ان شاء الله العام الجاي، البرد ديال العام الجاي. بلا ما غادي نطول بزاف غادي ندوز باش غادي نوريكم لي زارتيكل. غادي نبداو باول حاجه، هما هاد 3 ديال لي زارتيكل كانوا شايين دايرين واحد لوفر جو بونس باقا حتى لدابا، ديال كتاخذ 3 ديال لي زارتيكل ب 277. دونك هادو هما 3 اللي خديت. غادي نبداو باول حاجه، هو هذا اللي كيجي بلو سيال، هذا طاي اس، باش ما لقيتش فيه طاي ام وانا ناخذ طاي اس. دونك فوالا كيفاش كيجي الصراحه زويون، واخا طاي اس انه ما صغيرش بزاف. دونك هذا هو اول واحد. ثاني واحد هو هذا في الدرونه، هذا طاي ام. فوالا كيفاش كيجي. دونك هادو الصراحه الثوب ديالهم ماشي سخون، يعني ضروري الا كنتو تلبسوهم في البرد، يعني غادي ضروري خاصكم جاكيت ولا شي حاجه اللي سخونه الفوق، سينو اللي كنتو غادي تلبسوهم في الصيف راه الثوب ديالهم انه بارد. دونك دابا غادي ندوزو لهذا اللي الصراحه واعر. الثوب ديالو نشوف الا بان لكم، حيت في البلون الثوب ديالو داخل مقطن، يعني هذا بعدا ديال البرد ماشي بحال الاولين انه الثوب ديالهم خفيف بزاف، يعني يقدر يتلبس في الصيف ماشي البرد، ولكن هذا سخون. هذا طاي ام صراحه كيجي زويون، الثوب ديالو سخون. ودابا غادي ندوزو لواحد المونطون غتبان لكم هكا.
نقول لكم انا طاي ما عقلتش شنو خديت طاي اس. دونك هذا حتى هو كان سولد، غادي نخلي لكم هنا سكرين ديالو. جو بونس ما عقلتش 150 درهم بحال هكاك. دونك غادي نشوفوا لا كاليتي ديالو كي دايره. صراحه اللون ديالو زوين، واخا كيبان لكم بحال هكا ولكن اللون ديالو زوين و انه فيه داخل سو كيوت. دونك زوين حتى هو فنيون مقارنه مع الثمن ديالو انه زوين وسخون يعني لهذا البرد. دونك حتى هو غادي نلبسو مع لي زارتيكل الاولين وغادي نوريكم كيفاش كيجيو في اللبسه. Breathe in the air, the light that surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. Created a space, in my head it was empty, but I know that I want to be where you are. I was denied, I had spent those years, did not recognize. وهذا واحد المونطو حتى هو اللي كيجي طويل. المهم غادي نوريكم غتكونوا عرفتوه. الثوب ديالو يبان سخون. المهم هذا انني خديت فيه طاي اس. دونك شحال زوين لا كولور فنه. دونك غادي نوريكم كيفاش كيجي من القدام. دونك كيجي بحال هكا وهو كيجي طويل وفيه افتحات بحال هكا الجناب. الصراحه انا اللي غتخصني نوض دابا نقيسو باش نوريكم كيفاش كيجي في اللبسه. صراحه كيجي زويون. غادي نخلي لكم سكرين هنا باش تشوفوا الثمن ديالو وبيان سور حتى هو غادي نلبسو. الثوب ديالو غنقول لكم الثوب انه سخون يعني بحال هذاك الثوب كاشمير كتقولوا ليه. كنعرفش انواع ديال الثوب ولكن بحال الكاشمير هذا. غادي نقرب باش تشوفوا. Breathe in the air, the light that surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. وغندوزو لواحد المونطو واحد اخر حتى هو نفس اللون يعني هذا اللون اللي ماشي ما بين الباج كراميل. هذا باج واقيلا. المهم هذه طاي اكس اس ماشي طاي اس. كيجي طويل وكيجي هكا سامبل من القدام. الثوب ديالو حتى هو واقيلا كاشمير. انا كلشي نبقى نقول لكم كاشمير محتاج كيجي لي نفس الثوب ما عرفتش. المهم فوالا كيفاش كيجي. هذا طاي اكس اس صراحه سخون وتا الكاليتي ديالو زوينه. دونك حتى هو غادي ندوزو باش نقيسوه دابا. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? وكاين هاد لي كاسكيت اللي كيجيو في باك وحده. دونك كيتباعوا بثلاثه. كاينين يعني دي باك اخرين كيكونوا بدي كولور اخرين. دونك هاد الباك فيه هاد لا كولور هذا في الغوز وكاين هذا في البلون. جو بونس هادو مهم واش بنات ولاد. كيبان لي بنات ولاد يعني عادي ما كاينش فرق. دونك كاين هاد لو غوز كاين البلون وكاين هادي في النوار. دونك صراحه زويونين يعني هادو يعني الثوب ماشي شي حاجه اخرى. اصلا لي كاسكيت كيكون فيهم غير الثوب كيكون جلد ولكن المهم هادو انهم ثوب. متبقاوش تدوا عليا انا في قضيه التوابل حيت ما كنعرفش الانواع بزاف. دونك هادو هما لي كولور وغادي نخليكم باش تشوفوا لو بري. ودابا غادي ندوزو لهاد اللعيبه. غادي نوريكم انها بحال المونطو انها كتلبس الفوق. هذه ما فيهاش لي طاي يعني كتلبس طاي ستاندار. دونك غادي نقول لكم كي دايره. دونك هادو كاملين اللي غادي نوريكم دابا تجيو البرد. فوالا انا كتجي شويه ثقيله لحتاج ان الثوب ديالها بحال الخيط. دونك فوالا كيفاش كتجي بحال هكا. دونك طاي ستاندار كتبان لي كتلبس الطاي ام ال اكس ال. فوالا دونك غادي نخلي لكم هنا لا فوتو باش تشوفوا لو بري وتشوفوا حتى كيفاش كتجي في اللبسه. وكاين هذا المهم هذا الطاي ديالو الثوب شحال زوين رطب. هذا طاي ام غادي نوريكم حتى هو كيفاش كيجي تقريبا بحال الاولاني. كيجي شويه طويل بحال هكا. صراحه الثوب غادي نقرب باش يبان لكم.
التوب ديالو زوين بزاف ورطب وسخون. دونك فوالا كتجي بحال هكا. غادي نخلي لكم حتى هو باش تشوفوا لو بري وكيفاش كيجي في اللبسه. دونك I like it زوين. ودابا غادي ندوزو لهذا حتى هو بحال الاولين، يعني بحال البوليرو كيجي. هذا حتى هو طاي ام. دونك لي كولور اللي فيه صراحه زويونين باردين والتوب ديالو سخون بحال هكا، يعني كيجي في اللبسه. فوالا دونك ها هو، يعني كيجي شويه انه طويل، ما طويلش بزاف وما قصيرش. اي فوالا مي زامي، دونك هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون عجبكم، وما تنسوش الى عجبكم الفيديو بحال ديما انكم ديروا لايك وتخليوا لي في الكومونتير واحد التعليق زوين، او قولوا لي شنو بغيتو يكون في الفيديوهات الجايين. وما تنسوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، والناس اللي اول مره غادي يدخلوا عندي لاشين ما تنسوش انكم ديروا سبسكرايب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. ودابا غادي نخليكم ونتلاقاو في فيديو اخر. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase